تحول يا كافر قاعدة والحل دربت علينا شمس الضبايا تعطي لا رفاش لعنا نجدال راكم روكين قيمة الحدايا صرحت عالي في الشتاء عندنا الرنب صرحت عالي في الشتاء عندنا ضرلل وعكس لينا ريحة تلدع كوايا هذه شتوى قاسية ما نتحمل هذا البرد اللي مخ كوايا لا ما بطن شعر ولا قلتن لا كانوا نشوفنا رسنايا شكينا حكامنا لم يسول ما شاف الصبيان فوفات عليا والمعلم ما قدر من قسمه من يا راتني يذوب معه جرايا يا الكاف اللي انت راه متخامن ياك حنا جيران عرف مغزايا الجار على الجار مولا يسول واللي دار الخير ما يخاف الكايا واللي دار الشر راه بدا ينهي الزل دير مزيه شوف عرف معنايا تحول بالشاشه زيد مقبل خل الشمس اللي خلقها مولايا تعطينا من حرها سرع كامل وتفرح لولا بيزه معايا ولا تحرك صخرات عنا تزلزل واذا ربت كانت الموت شفايا ما تقرقش الخام تكرهها تنحل سمك اللي تدوز فيها الرجل ما تقرقش الخام تكرهها تنحل في اليوم الموعود ما تكون هنايا كل عين المنفوش تصبح متحول وحجر الذرات مثل الهبايا يا ذي الكاف يا ذي الكاف اللي انت ساكت عول انطاقلية كان تعرف معنايا راني طارق حاجتي عن انا سن ماني طامع في كنوت الغوايا انطاقلية قال لي يا السيد بين روحك وين موجود نتايا طالب مني طلبت العبد الجاهل اللي ظني فيك تقول ما تقرايا انا من لو تاجع ما نتحول لو نتحرك كانت الدنيا غاية اترك هذا القول اللي بنا مقبدل له وحق اللي خاطئ لك معايا انا يا مخلوق بامر الله قبل حامد شاكر حامل الخير معايا ما دام القرون عقد قاع كل تتعدد له لوف مش كيكتب لايا رماني بركان في السابق سايل رقم الدفع معاه نار وقدايا وساحت عني مطور بقوته طل وريح وفلوج النار مخفايا ونبتت عني الجار دارت عني ظل وشفتني وحوش الناصر وحدايا شوف السهل اللي انت اللي هم قبل يمينك وشمال ارض وضحايا كانت فيها عيون بالماء تسايل وبشاشين طيورها هاي قنايا ملك اللي مولوك بالالوف كل وجنه ضلوا ما كانت هناك هذه اللي خلاص عليها الكل وخذ العبره ما تكون معتايا واقرا في التاريخ ما تكون جاهل اقرا في القران هي اول ايه شكلت لي أجيال في عز الأول تتنعم بثمار تشرب من المايا ماذا من جيوش كانت تتقاتل تتنافس وشكون يملك نهاية وبعد العز بقيت عريان مبهدل سنة ربي دال الخط النهاية هذا بيت القصيد وبعد العز بقيت عريان مبهدل سنة ربي دال الخط النهاية حتى من الجبال حتى من شباب طفولة وشباب وطفولة وشيخوخة وبعد العز بنيت عريان مبهدل سنة ربي دار الخلق نهاية اتركني بالله واقنع باللي قل عمرك في الدنيا معدوم معايا لا تذكرني زمان من الزل ندم هذا البر بحجرتي حين نريته هكذا قلت تمهل سامحني يا كاف اغفر خطايا انا عبد ضعيف من بويا الاول ادم نجلنا هذه الحكايه كيف تحتاج ادم من داود
راني ضعيف انا خويا قلبه شيطان وانا على اقل من هذا. حين سمعها قال لي مالك تهمل وتتبع مسار بابك الكاية ورضا بالمقسوم مقنع باللي قل واليوم الموعود دير الكفاية وبالاخرة انا سامح ليك وانت لا تجن مش عارف تذبني في البداية هذا الشكوى تفوت ربعي هلل وبخيرته والعافية والهداية وبعد العصر يجي اليسر وتتبدل ويا بالمحنات لهم نهاية وبقينا أصحاب عنه ما نقفل من نطيق نروح نلقاها هدايا نصعد ليها على كتاف ونجول ونشوف الآثار من كان هنايا ونستركب ونزيد على رمضان ونطل ونفاجئهم ونكون هنايا والسلام عليكم.